هذا بالنسبة للحالة السياسية العامة للبلد، وفي ذي المرحلة الفاصلة بين مأموريتين رئاسيتين وبرلمانيتين. أما فيما يخص الانتخابات القادمة، من أغرب شيء في ذي المأمورية هو إجماع الأحزاب السياسية على السكوت والمشاركة في انتخابات فاقدة للمستوى الأدنى من الضمانات، وفي ذا العقد الزمني اللي كل شيء فيه مكشوف. ما كنا قاع شاكين عن رسائل النظام فيها شيء أوضح من ذيك المتعلقة بالتغيير ومحاربة الفساد. يا غير منين شفنا رسائلهم المتعلقة بالحكامة الانتخابية والتزوير وإرجاع اللجنة المستقلة للانتخابات إلى رحم الداخلية الأولى، والتحكم المباشر وغير المباشر في الأحزاب السياسية، حتى أحكام القضاء الصادرة في حقهم تحكم فيها الحكومة استصدارا وتنفيذا ومراجعة. منين شفنا ذا كامل عرفنا عن ذي الانتخابات ما فهمش حتى الآن يدل على المرجي منها شيء للبلد. اللهم إلى عاد تبديد الأموال العامة والخاصة والوقت والجهد في شمل النعرات والمنافسات الضيقة الخالية إلا من رحم ربي من الخطاب الوطني والرؤية السياسية والبرامج المجتمعية، والغالب الأعم فيها هو صوت القبائل والأعراق، وفلان يرشح له فلان والله يعين، وتسيير ذا كامل وتوزيعه بين الناس ما ظهر لي عنه مسيطر عليه. هي الفائدة من أي انتخابات هو أنها تحل جزء من مشاكل البلد وتفصل بين أطراف وبرامج معينة، وإذا لابد له من مستوى أدنى من الضمانات وتساوي الفرص وإشراك الجميع في التحضير له، وإلا لا تعود الانتخابات جزء من المشكل بدلا من تعود جزء من الحل كما يقال. أما فيما يخص مشروعنا السياسي الخاص وموقفه من ذا كامل، نحن قط اللي له أزيد من سنة بدأنا نتواصل ونجابره في إطار نداء 8 شتنبر مع كثير من الموريتانيين المهتمين والمتنوعين، وقررنا احنا كاملين إعداد وثائق تأسيسية وتوفير الشروط القانونية المطلوبة لترخيص حزب سياسي جديد، خاصة عنا وجه انتخابات عامة وجاهزين عندنا مرشحين من ذاك النوع اللي يبتنى عليه. يا غير منين لحقنا المراحل الأخيرة قبل إعلان ميلاد الحزب، وقدم السيد وزير الداخلية في 23 يونيو 2022 رؤية النظام للتراخيص الحزبية الجديدة، وقال عنهم موقفين الموضوع إلى أجل غير مسمى. تمينا لا عندنا أمل في المحكمة العليا واللجنة المستقلة للانتخابات، خاصة عن واحد من زملائنا كان هو المؤسس لأحد ذوك الأحزاب اللي حلتهم وزارة الداخلية وبطلت المحكمة العليا قرار الحل، ويتميز حزبه هو قاعد عنه ممثل في البرلمان وعنده عمدة ومستشارين بلديين وحزب نظيف، ولافات الحكومة عدلت ضده طعن لصالح القانون. غير منين ونصبت اللجنة المستقلة للانتخابات وراسلهم زميلنا بحق الحزب المذكور في المشاركة ما جاوبوه. تمت الداخلية لا تمنيه بالردود الماهي محسومة، يعني عقب الوزير صرح له بعد شهر عن خالق ذيك 25 حزب. ايش عدلنا نحن؟ صار كل حد منا حر في المشاركة من عدمها وبالطريقة المناسبة له، وركز بعضنا على المسار الجبهوي وحالة توحد بها المعارضة وقوة التغيير، وهذه المسألة قاعة صعب من ذا كامل. يا غير بعد بدينا عليهم أكثر من مرة وما زالوا كاملين موافقين على المبدأ حتى الآن. يا غير الأمور تبان متجهة نحو تكتلات انتخابية صغيرة ومتعددة لا يتعقب تتنافس على ذيك النسبة التقليدية اللي تمشي من 10 إلى 30%. ومن الغريب بعد على المستوى الشخصي عن عروض الشراكة الانتخابية اللي تجيني من عند أحزاب الموالية أكثر وانضج من ذيك اللي تجيني من عند أحزاب معارضة، وذاك بعد كامل ما شفت فيه الزخم والهدف السياسي المطلوب، ونحن قناعتنا عن الترشح حيث هو يسبق الزخم والهدف السياسي الأكبر، ولا نقدوا بعد في جميع الحالات نعودوا حياديين حدث وطني ذكيه. فهم ياسر من المرشحين الرائعين وأصوات تغيير تلود الحالة تسرق بها نجاح والله هنين على النظام يكانهم العدل وطشم الهم للشعب الموريتاني، وهذا ما يقد حد يتقاعس عنهم.